تخيل تكون كدور في التروبه ديال كازا ويبان لك واحد الهبيل حوايجو مقطعين متشرد، في اللحظه اللي دار وتكتشف انه شخص مشهور ولا فيتشيفو في التلفازه ولا في السوشيال ميديا. والله الا كومان بالله. كومان كومان الدراري ما تضحكوش الدراري ما تضحكوش شبعوا الدراري اللي تعجبت تبلا الدراري سيدي كومان اجي انا نهضر معاك اصاحبي اجي ايش هو بالله. كومان هو فنان مغربي اشتهر بأسلوب الكوميدي الجريء ديالو في عروض ستاند اب، وتعرف ايضا كمحلل ساخر للمواضيع الاجتماعيه والثقافيه في التلفازه وفي السوشيال ميديا. لمده يوم تقريبا عاش كومان تجربه كامله ديال المتشرد مختل عقليا في شوارع الدار البيضاء باش يروج للكليب ديال الراب جديد ديالو ويصير النقاش حول الصحة النفسية بعد الإشاعات والفيديوهات اللي انتشروا في تيك توك وإنستغرام وإلى آخره، والتأويلات اللي غريبة وعجيبة اللي انتشرت. غادي يخرج فيديو في يوتيوب باش يبين الهدف الحقيقي ديال التجربة ديالو وكيفاش شاف العالم من زاوية أخرى، من زاوية ديال مختل عقليا، بين الناس اللي كتدعمو والناس اللي كتضحك عليه والناس اللي كتصور فيه الى اخره. فكره شبيهه لهذه غادي يديرها قبل منه في سنه 2013 المغني الشهير ستروماي باش يصور الكليب ديال الاغنيه ديالو فورميدابل اللي غادي يمثل فيها كانه سكران متشرد تالف وسط الزناقي ديال بروكسل. ستروماي غادي يكون حاط كاميرات خفيه غادي تشد ردود الافعال ديال المره واللي كتشبه بزاف ردود افعال اللي شاف كومان. غادي ينتشروا الفيديوهات ديال الفضيحه ديالو وستروماي ما غادي يكشف على الحقيقه الا بعد ما غادي يلوح الفيديو الرسمي في يوتيوب اللي غادي يربح ملايين المشاهدات وجائزه فيكتوار دو لا ميوزيك. وكانت هي كذلك تجربه اجتماعيه وخطه تسويقيه ذكيه. وحتى في ميريكان كان الممثل خواكين فيني بعد عام 2010 لمدة عام كامل كيبان بمظهر جد مهمل ومتدهور نفسيا، كان كيدعي انه اعتزل التمثيل واتجه للغنى باش يتبين من بعد انه كان كيصور فيلم وثائقي بعنوان I'm still here. هادشي كامل كيتفسر بعنصر الصدمة اللي كيخليك تجبد التليفون وتصور واللي كيخليك تتفرج في هاد الفيديوهات. داكشي علاش كيديروا البوز. الا سولتي الناس اللي مختصه علاش الدماغ كيفروح غادي يجاوبوك بلي الدماغ فيه جوج ديال الانظمه رئيسيه. الاولاني اللي هو مرشح واللي هو تقدر تعتبره في حال الصفايه، كيحيد المحفزات ولا المعلومات اللي غير زايده اللي كيستقبلوها العينين والنيف والحواس الى اخره وكيوصل للدماغ وكيخلي غير داكشي اللي مهم. والنظام الثاني هو عباره عن متنبئ اللي هو اللي كيعطيك المعنى لداكشي اللي كتشوف واللي كتسمع الى اخره. ملي كيفشل واحد من هاد الانظمه ولا كيختل التوازن ديالهم تما فين كيبان لك الواقع مشوش ويقدر يؤدي للهلاوس واوهام، تما فين كترفع ولا كتفروح. كاينه واحد القضيه اخرى اللي مهمه هي ان دوك الافكار اللي كتكون عابره اللي كتجينا يوميا، مثلا كتكون جالس مع الدار ولا مع شي مجمع كيجوك افكار غريبه بحال انك تنوض تقلب عليهم الطابله ولا تصرفقهم بواحد ولا تشدو داك البعلوك الصغير اللي فيه الغوات تربطوه مع شي حاجه باش ما يصدعكم، ولا تكون في اجتماع ديال الخدمه ولا في المدرسه وتنوض على غفله تغوت على المدير وما تخلي ما تقول لي وتخرج. ما بين الفروق ما بين الانسان العادي والمريض هو ان هذيك الافكار تقدر تبقى تعاود لي في دماغه بشكل قهري بحال الوسواس القهري وكتشكل لي خوف كبير وما كيقدرش يحبسها. اذا هنا الفرق ماشي في النوع ديال الفكره ولكن في شحال انك تقدر تسيطر عليها. الشخص اللي مريض كتقدر تبان ليه ابسط الاشياء بحال مثلا اصوات انها موجهه ليه ولا ضده، والالوان اللي كتكون ساطعه واي صدفه كتبان ليه بحال مقصوده وضده. ولا وصل حتى البارانويا فغادي يبان ليه الناس اللي دايرين به كاملين كيتامروا عليه وباغيين ينتقموا منه. كاين بزاف ديال الاشخاص في التاريخ اللي يتشهروا كرمز ديال الجنون والحماق والتفرويح في التاريخ العربي والمغربي. سيدي عبد الرحمن المجدوب المعروف بشاعر الحكمه الشعبيه تزاد ب 1503 بمنطقه تيط حدا أزمور من اسره صنهاجيه اصلهم من تلمسان. كان كيطوف ما بين أزمور مكناس وفات وتبع بالتصوف الجازولي. يقال انه دفن بمكناس فين كاين الضريح ديالو
كيقولوا باللي تعرف انه كان كيدور حفيان ولابس حوايج بسيطه، كيحدث الناس بالالغاز بحال الحديدان، وتعرف بالاشعار ديالو اللي فيها النقد الشيمعي والصوفيه، وتلقب بالمجذوب اي المنجذب الى الحضره الالهيه. من اشهر الاقوال ديالو الصمت حكمه، ومنه تتفرق الحكايه. لو ما نطق ولد اليمامه ما يجي ولد الحنش هايم. كيقولوا باللي السكوت علامه الرضا ديالو، ولكن ما كاين حتى دليل عليه. القبه ديال الضريح ديالو بناها التلميذ ديالو، ومن بعد تبنى فوقها تقريبا الضريح ديال السلطان مولاي اسماعيل. من اشهر القصص عاوتاني قصه ديال قيس مجنون الليله. كيقولوا باللي طاح في حب بنت عمو ليلى من الصغر، ومن اللي رفضوا انه يتزوج بها طاح في اكتئاب وحزن كبير، وكان معروف بالشعر حتى لقاو ميت بين الصخر ديال الصحراء. قيس كيقول امر على الديار ديار ليلى، اقبل ذا الجدار وذا الجدار. كاين عاوتاني ابو علي منصور الحاكم بامر الله الخليفه، اللي حكم ما بين 996 حتى 1021 ميلاديه في الدوله الفاطميه، كان عنده غير 11 عام، وكان هو اول واحد زاد فيهم بمصر. السيد كانوا كيقلبوا عليه في مختفون، حيت خرج نهار 13 فبراير 1021. من تما عمرو رجع. لقاو من بعد حوايجو فيها الدم، ولكن ما لقاوش الجثمان ديالو. الدروز ديال المشرق كيامنوا بلي غادي يرجع في اخر الزمان. بعض المؤرخين كيفسروا الاختفاء ديالو بالاضطراب النفسي ديالو. من اغرب القرارات اللي اتخذ خلال الحكم ديالو منع اكل الملوخيه لاسباب دينيه، ونهى على صناعه الاحذيه للنساء باش ما يبقاوش يدوروا بزاف برا. كان منع حتى العنب والشطرنج. ولكن كيتحسب ليه انه اسس دار الحكمه، اول مكتبه جامعه مفتوحه في القاهره، ومر باضاءه الشوارع في الليل. بزاف ديال المخرجين في الاعمال السينمائيه ديالو غادي يناقشوا مواضيع ديال الحماق وديال الامراض النفسيه باش يكشفوا على هذا الواقع اللي مغطي في المجتمع. بيناتها جوج الافلام مغربيه واربعه افلام امريكانيه اللي غنختار دابا، وغنحاول طبيعه الحال ما نحرقش القصه. الفيلم الاولاني فيلم مغربي سميتو البوراق. زينب هي طبيبه نفسيه كتعاني من ستريس الى اخره. غادي تتكلف باش تعالج واحد البنت سميتها ريهانه اللي غادي يلقاوها حامله ومخلينا في الزنقه، كترعد حماقت بسبب شي صدمه كانت وقعت لها. وغتحاول الطبيبه زينب انها تعاونها باش تفكر الماضي اللي يسبب لها صدمه نفسيه باش انها تتجاوزه. فيلم تاني سميتو نساء الجناح جيم. 3 ديال المريضات من اعمار وخلفيات مختلفه، ومعاهم واحد الممرضه في جناح نفسي بالدار البيضاء، فين فاقدين الحريه ديالهم وكيحسوا براسهم بحال محبوسين ولا مسجونين. كانوا مره كيتسلوا وكيهربوا بالليل برا باش تا هما يحسوا بالاحساس ديال الحياه والحريه الى اخره. فيلم ثالث سميتو A Beautiful Mind. كتحكي قصه ديال عالم رياضيات جون ناش، كان طالب متميز في برينستون، ولا غيدوز من التجنيد وغادي يخدم في التشفير، وبقوه الضغط غادي يعاني من صراع عنيف مع مرض نفسي، واللي غادي يحاول يواجهه بالدعم ديال الزوجه ديالو. كاين عاوتاني فيلم One Flew Over the Cuckoo's Nest، يعني واحد طار فوق عش ديال الوقواق، واللي فيه واحد الراجل غادي يحولوه من الحبس للمستشفى ديال الامراض النفسيه، واللي فيه القمع ومعامله قاسيه، اللي مترأسه واحد الممرضه صارمه. شوي بشوي غادي يحاول يحفز المرضى الاخرين اللي معاه باش انهم يثوروا باش يرجعوا الكرامه ديالهم. كاين عاوتاني فيلم شاتر ايلاند. جوج ديال الضباط فيدراليين امريكانيين غادي يحققوا في اختفاء ديال مريضه في واحد السبيطار ديال المجرمين المختلين عقليين في واحد الجزيره معزوله. ملي غادي يوصلوا غادي تصادفوا مع واحد العاصفه ما تخليهمش انهم يرجعوا، وغادي يلقاو مشاكل في التحقيق ديالهم، بحيث ان الاداره ديال المشفى كترفض التعاون معهم وكتخفي معلومات مهمه عن القضيه. الفيلم الاخر اللي غنجبدوه هو فيلم جوكر، اللي طبيعه الحال كتعرفوه كاملين، واللي غادي يكون الحماق ديالو والاجرام ديالو انتقام لكاع داك الشيء الخايب اللي عملوا به المجتمع. الى جينا نشوفوا الاحصائيات في المغرب، 48.9% من المغاربه كيعانيوا ولا غادي يعانيوا من اضطرابات نفسيه خلال الحياه ديالهم. 26% اكتئاب، 9% القلق، 5.6% اضطرابات الذهانيه، 1% الفصام. ولا جينا نشوفوا في كورونا بوحدها تسجلت اعراض اكتئاب عند 53%، والقلق عند 49.8% عند البالغين، وعند الطلبة ديال الجامعة وصل الضيق النفسي ل 56%، وعند المراهقين في المدارس بانت أعراض الاكتئاب عند 44.7%. كي داير وضع الصحة النفسية في المغرب؟
اطباء نفسيون كاين تقريبا 418 في العام الخاص، زائد 47 اختصاصي في طب النفس الأطفال، يعني أقل من طبيب لكل 100,000. السر النفسية تقريبا ما بين 6.2 ل 6.9 سرير لكل 100,000، يعني تقريبا في المجموع كاين حوالي 2300 سرير. بعض التقارير كتقول بلي 85% اللي محتاجين الرعاية النفسية ما كيتلقاوش العلاج. في 2021 كاين إحصائيات كيقولوا بلي المتوسط ديال إنهاء الشخص الواحد لافي ديالو حوالي 3 في كل 100,000، واللي بالمناسبة أقل من المتوسط العالمي اللي هو 6 في كل 100,000. للأسف التوزيع ديال المراكز كيكون بشكل كبير في المدن الكبرى بحال الرباط والدار البيضاء، والأقاليم اللي بعيدة كتعاني من ضعف ولا خصاص. كيقول لك كاين خط رقيق ما بين العبقريه والحماق. فالحماق وامراض نفسيه ممكن في بعض الحالات تولد لينا عبقري، سواء في الفن بحال فان غوخ الرسام، ولا ادفارد مونك اللي رسم هاد اللوحه الصرخه، ولا فيرجينيا وولف اللي كتبت روايات خالده، ولا جون ناشنيت اللي كنا دونا عليه في الفيلم اللي دار ثوره في نظريه الالعاب الرياضيه، كيعتمد عليها بزاف ديال المجالات حاليا فحال مجال الاقتصاد. الى عجبك الفيديو ما تنساش تابونا في القناه، خلي لي الراي ديالك في الكومونتير، وبارطاجي مع شي حد الا كان نتا مهتم بالموضوع، وكليكي على داك اللايك.